ناقص اكس على جوج، خصنا نشوفو لونسومبل ولا الدومين دو ديفينيسيون ديال الاس اش اش كيساوي لينا. باش نعرفوه بالنسبه لهنا واش كاين شي حاجه الا عوضت اكس بشي حاجه يكون فورم انديتيرميني ولا يكون يعني شكل غير محدد في الماط، مثلا واحد على زيرو ولا واحد العدد يعني كنقسم على زيرو ولا زيرو أس زيرو ولا شي بلان هنايا، ولا لانفيني على لانفيني ولا يوقع لي شي بلان. اكسبونونسيال دو اكس لونسومبل دو ديفينيسيون ديالو هي ار، صافي معرف من ار فيغ ار بلس. ار بلس نجمه يعني حتى زيرو ما كيعطيهاش. بالنسبه للاكسبونونسيال ناقص اكس هو معرف عليها ار، يعني الاكسبونونسيال اكس ناقص الاكسبونونسيال ديال اكس مجموعه التعريف ديالها هي ار مقسومه على عدد كيبقى ار. اذا بالنسبه للدومين ديفينيسيون ديال الاس اش دو اكس راه هو ار. مزيان. دابا هنايا من بعد ما لقينا الدومين ديفينيسيون نحسبوا الليميت، هي معرفه على ار، اذا نقدر نحسب الليميت في موال لانفيني في بلس لانفيني ونحسب هنا الصوره زيرو. اذا نبداو بالليميت في بلس لانفيني. الليميت عندما يقول اكس الى بلس لانفيني ديال الاس اش دو اكس اش غادي يساوي ليا؟ اذا هنا بالنسبه للاكسبونونسيال ديال اكس بلس لانفيني شحال هي بلس لانفيني. ليكسبونونسيال ليميت من اكس فيغ بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال ديال موان اكس شحال كيساوي لي؟ موان اكس بلس لانفيني هي موان لانفيني، ليكسبونونسيال دو موان لانفيني هي زيرو، اذا هادي في بلس لانفيني زيرو. وبالنسبه للاكسبونونسيال دو اكس بلس لانفيني هي بلس لانفيني، بلس لانفيني ناقص زيرو هي بلس لانفيني، على جوج هي بلس لانفيني. اذا بالنسبه لليميت عندما يقول اكس الى بلس لانفيني ديال اس اش دو اكس راه هو بلس لانفيني. بالنسبه لليميت في موان لانفيني نشوفوا الليميت في موان لانفيني، الليميت من اكس فيغ موان لانفيني ديال الاس اش دو اكس اش كتساوي ليا هادي؟ لاحظ معايا بلي الاكسبونونسيال دو اكس في موان لانفيني شحال هو زيرو، صافي. الليميت عندما يقول اكس الى موان لانفيني الاكسبونونسيال دو اكس هو زيرو، حيت الاكسبونونسيال دو موان لانفيني زيرو. الليميت عندما يقول اكس الى بلس ولا الى موان لانفيني ديال ليكسبونونسيال ناقص اكس شحال كيساوي لي هذا؟ لاحظ معايا اكسبونونسيال ناقص اكس عندما يقول اكس الى ماذا؟ الى موان لانفيني، ناقص مع ناقص ديال لانفيني شتولي زائد. الاكسبونونسيال بلس لانفيني هي بلس لانفيني. اذا بالنسبه لليميت عندما يقول اكس الى موان لانفيني الاكسبونونسيال دو اكس راه هي زيرو، صافي، حيت هنايا اكسبونونسيال دو موان لانفيني زيرو، يعني هذه زيرو ناقص بلس لانفيني. ناقص بلس لانفيني هي موال لانفيني، يعني ناقص واحد في بلس لانفيني هي موال لانفيني. عدد سالب من غير زيرو في موال لانفيني راه هي بلس لانفيني، صافي. اذا بالنسبه لهذه راه هي بلس لانفيني مع ناقص شحال تولي؟ هي موال لانفيني، على جوج راه هي موال لانفيني. اذا هنا الليميت ديالها في موال لانفيني راه هي موال لانفيني. دابا نشوفوا الصوره ديال الصفر، نعوضوا بصفر ونشوفوا شحال غادي تعطينا. بالنسبه للاس اش ديال زيرو شحال كتساوي؟ اجي عوض هنا بزيرو. اكسبونونسيال زيرو هي واحد ناقص اكسبونونسيال ناقص زيرو هي ناقص واحد، واحد ناقص واحد زيرو، زيرو على جوج هي زيرو. اذا هادو هما القيم المهمه، صافي. اذا الليميت في بلس لانفيني بلس لانفيني، الليميت في موال لانفيني موال لانفيني، الاس اش زيرو راه هي زيرو. نشوفوا دابا واش هاد الفونكسيون سينوسي بيربوليك واش هي بير ولا امبير. كيفاش كنديرو نبين واش هي بير ولا امبير؟ خصنا نحسب الاس اش ديال ناقص اكس. اذا كيلكو سوا اكس ابارتون ا ار اللي هو الدومين دو ديفينيسيون، الاس اش ديال ناقص اكس اش كتساوي ليا؟ واش يعوض هنا اكس بناقص اكس، هنا تعوض اكس بناقص اكس يعني ليكسبونونسيال بناقص اكس، هنا ناقص ليكسبونونسيال داش بناقص اكس. حنا قلنا نعوضوا هاد اكس هادي بناقص اكس، اذا هنا اكس باش نعوضها بناقص اكس، اذا هنا ليكسبونونسيال ناقص اكس. اكسبونونسيال بناقص اكس هي الاكسبونونسيال ديال اكس. هادشي مقسوم على اش؟ على جوج. الا عملتي بواحد ناقص هنا اش غادي يولي لك لتحت جوج؟ هنا عملتي بناقص واحد يعني خصك تضرب في ناقص واحد، هادي تولي ناقص الاكسبونونسيال د اش ديال ناقص اكس. هنا عملتي بناقص واحد تبقى غير الاكسبونونسيال ديال اكس، صافي مزيان. وبالنسبه للاكسبونونسيال د اكس ناقص الاكسبونونسيال ناقص اكس على جوج شنو هي؟ راه هي الاس اش دو اكس. اذا بالنسبه للاس اش ديال ناقص اكس اش كتساوي ليا؟ راه هي ناقص الاس اش دو اكس. اذا بما انايا عندنا اف ديال ناقص اكس هي ناقص اف دو اكس، اذا هاد الفونكسيون مالها راها امبير. اذا بالنسبه
الاس اش اكس فيغ الاس اش دو اكس اي امبير، راه هي فونكسيون واحد الداله فرديه. اذا هنايا نكتبوا وحدها امبير. صافي مزيان. اذا بالنسبه للاس اش امبير، فاش غتفيدني هاد الفونكسيون امبير؟ امبير في التمثيل الهندسي دابا انا كنخدم على ار، غنمشي ندير جدول التغيرات على المجال 0 بلس لانفيني. صافي. بما انها امبير فالتمثيل الهندسي ديالها على المجال 0 بلس لانفيني، يعني بما انها امبير غيكون التمثيل ديالها على المجال 0 بلس لانفيني هو مماثل للتمثيل ديالها على المجال 0 موال لانفيني ولا موال لانفيني 0 بالنسبه لاصل المعلم. بما انها امبير كون كانت بير غيكون التمثيل الهندسي ديالها على المجال 0 بلس لانفيني هو المماثل ديال التمثيل الهندسي ديالها على المجال موال لانفيني 0 بالنسبه لاش؟ بالنسبه لمحور الاراتيب. صافي. اذا دابا امبير باش غتفيدني بالتمثيل الهندسي. اذا اجي نديرو جدول التغيرات. قبل ما ندير جدول التغيرات خصني نحسب المشتقه. اذا نحسبوا المشتقه باش نقدر ندير طابلو دو فارياسيون. اذا اجي نحسبوا المشتقه، عقل معايا على الليميت، على الصوره بزيرو الى اخره. اذا اجي نحسبوا المشتقه، اس اش دو اكس بريم كالكو سوا اكس ابارتونون ا، حيت الدومين ديفينيسيون ديالها اس اش بريم دو اكس كتساوي لنا هنا واحد على جوج كونستون غادي تبقى. بالنسبه للاشتقاق ديال الاكسبونونسيال دو اكس راه هي الاكسبونونسيال دو اكس، هنا الناقص والاشتقاق ديال الاكسبونونسيال ناقص اكس اش كيساوي ليا؟ هو الاشتقاق ناقص اكس يعني ناقص واحد الاكسبونونسيال ناقص اكس. اذا هذه ناقص الاكسبونونسيال ديال ناقص اكس. الاشتقاق ديال الاكسبونونسيال ناقص اكس راه هو ناقص الاكسبونونسيال ناقص اكس. هذه اش كتساوي ليا؟ هنا عندنا الاكسبونونسيال دو اكس، هنا ناقص ناقص راه هي زائد الاكسبونونسيال ديال ناقص اكس مقسوم على جوج. مزيان. ايوا لاحظ معايا هنا باللي الاس اش بريم دو اكس الاشتقاق ديال الاس اش دو اكس شنو هو؟ ليكسبونونسيال دو اكس زائد ليكسبونونسيال ناقص اكس على جوج. فاش فك راسك هادي شوف معايا السي اش دو اكس هي ليكسبونونسيال دو اكس زائد ليكسبونونسيال ناقص اكس على جوج. اذا هي سي اش دو اكس. اذا الاشتقاق هي سي اش دو اكس. اذا بالنسبه للاشتقاق ديال الاس اش هو سي اش، الاشتقاق ديال السي اش راه هو الاس اش. صافي. اذا هنايا لقينا باللي سي اش بريم دو اكس راه هي الاس اش بريم، يعني الشق ديال الاس اش راه هو سي اش. هنا ملي نجي ندير جدول التغيرات قلنا حنا نشوفوا على المجال 0 بلس لانفيني. حنا قبيله من يعني في الحصه السابقه من درنا سي اش دو اكس لقينا باللي كالكو سوا اكس ابارتونون ار باللي هاد سي اش دو اكس راه اكبر من او يساوي واحد. كتساوي واحد في الحاله زيرو. اكبر من او يساوي واحد هادشي اش كيعني؟ ان سي اش دو اكس كيلكو سوا اكس ابارتونون ار راه اكبر قطعا من زيرو، يعني هي ديفيني من ار فيغ ار بلس نجمه الى هو كيشكون. صافي. اذا هذه راه موجبه قطعا. يعني شنو اش كيعني لانها موجبه قطعا؟ ان هاد الفونكسيون هادي ان الاشتقاق ديال يعني سي اش بريم دو اكس مالا راه اكبر قطعا من زيرو. علاش؟ حيت ساوت ليا سي اش دو اكس اكبر قطعا من زيرو، يعني راه ستريكتومون كرواسون. صافي. على ار هادشي حنا نشوفوا يعني ستريكتومون كرواسون على ار. حنا نشوفوا غير المجال. شنو المجال؟ غنشوفوا المجال 0 بلس لانفيني. قلنا ملي غنشوفوا المجال 0 بلس لانفيني فالتمثيل الهندسي ديالها على المجال 0 بلس لانفيني هو المماثل ديال التمثيل الهندسي ديالها على المجال موال لانفيني 0 بالنسبه لاصل المعلم، يعني النقطه او لوريجين او لي يعني الاحداثيات ديالها 0 0 اكس 0 ايكغيك 0. اذا هنا نجي نديرو جدول التغيرات. ندير هنا اكس، هنا الاس اش بريم دو اكس اللي هي سي اش. اذا هنا اكس، هنا الاس اش بريم دو اكس، وهنا الاس اش دو اكس. قلنا حنا نخدمو على الانترفال 0 بلس لانفيني. قلنا بلي الاس اش بريم دو اكس راه هي سي اش دو اكس. سي اش دو اكس راه ستريكتومون بوزيتيف سور لانترفال ار. اذا هنا غندير بلس. صافي. بلس يعني راه تزايديه قطعا لهذا المجال 0 بلس لانفيني. الصوره ديال الزيرو ملي حسبنا الاس اش ديال الزيرو لقيناه زيرو، الليميت في بلس لانفيني لقيناه بلس لانفيني. صافي. اذا دابا الا بغينا نديرو التمثيل الهندسي ديالها هنا هنا عندي اكس، هنا عندي ايكغيك. لاحظ معايا بلي الاس اش ديال الزيرو راه هي زيرو، يعني هي راه كدوز من النقطه 0 0 اللي هي الاصل ديال المعلم او، وفين من زيرو طالعه بلس لانفيني. اذا من زيرو ها هي
طالعه بلوس لانفيني. قلنا باللي هي راه واحد الفونكسيون امبير، اذا راه متماثله بالنسبه لاصل المعنى. يعني الا كانت هذه طالعه بحال هكا، فهنا غادي تكون هابطه بحال هكا فيغ موال لانفيني، يعني دايره بحال هكا. التمثيل الهندسي ديالو داير بحال هكا. هذه هي التمثيل الهندسي ديال سينوس ايبربوليك. صافي مزيان. يعني درتي جدول التغيرات على لانتيرفال عاوتاني موال لانفيني زيرو، غتلقاها من موال لانفيني طالعه لزيرو. صافي من موال لانفيني طالعه لزيرو. اذا هكا كنكونوا شفنا الاس اش دو اكس، وصلنا للتمثيل الهندسي ديالها. دابا شنو يمكننا نشوفو؟ مثلا دابا ندوزو للتي اش دو اكس. صافي ندوزو للتي اش دو اكس باش نساليو هاد الحصه هادي تي اش دو اكس. الحصه المقبله ان شاء الله ندخلو لي فونكسيون هيبربوليك، يعني لانفيرس. صافي، ولا لي فونكسيون ريسيبروك ديالو. اذا دابا نحطو تي اش هنا، نشوفو الدومين دي ديفينيسيون ديالو، ونشوفو شنو هما الاشياء ديالو. اذا بالنسبه لتي اش دو اكس، شنو هو تي اش دو اكس؟ تي اش دو اكس هو اس اش دو اكس على سي اش دو اكس. مزيان. هنا الا بغينا نكتبوه بدلاله الاكسبونونسيال، شنو هو؟ لاحظ معايا، غنكتبو بدلاله الاكسبونونسيال ديال اكس. اذا هنا الاس اش دو اكس مقسومه على جوج، سي اش دو اكس مقسومه على جوج، يعني داك جوج مع جوج غتختزل. صافي. اذا بالنسبه لهنا عندي غير داك البسط اللي فيه ليكسبونونسيال ديال الاس اش. شنو هو؟ هو ليكسبونونسيال دو اكس موال ليكسبونونسيال دو موال اكس مقسوم على ياش؟ على البسط ديال سي اش اللي هو ليكسبونونسيال دو اكس بلس ليكسبونونسيال ديال موال اكس. مزيان. دومين دو ديفينيسيون، لاحظ معايا بلي المقام راه ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ حيت ليكسبونونسيال دو اكس ستريكتومون بوزيتيف، ليكسبونونسيال دو موال اكس ستريكتومون بوزيتيف، يعني الجمع ديالهم غيكون ستريكتومون بوزيتيف، يعني راه كيخالف لنا زيرو. هنا الفوق ليكسبونونسيال دو اكس راه ما كاين حتى شي اشكال، راه معرفه على ار. ليكسبونونسيال ناقص اكس هي معرفه على ار. اذا بالنسبه لهذه الدومين دو ديفينيسيون ديال تي اش دو اكس راه هو ار. تي دو تي اش راه هو ار. صافي. اجيو دابا نحسبوا الليميت في بلوس لانفيني والليميت في موال لانفيني. بالنسبه لليميت من اكس فيغ بلوس لانفيني ديال تي اش دو اكس، اش كتساوي لينا؟ غنحسبها هنا في الاخير، نحط القيمه ديالها هنا. غنحسب هي الليميت من اكس فيغ بلوس لانفيني. لاحظ معايا بلي تي اش دو اكس هذا هو ليكسبرسيون ديالو، ياك؟ ممكن هنا نعمل بهذا الاكسبونونسيال دو اكس، ما كاين حتى شي اشكال. اذا نعملو بالاكسبونونسيال دو اكس الفوق. هنا ملي عملت بالاكسبونونسيال دو اكس بقات واحد. هنا ملي نعمل باكسبونونسيال اكس، يعني خصني نقسم عليها. اكسبونونسيال ناقص اكس على اكسبونونسيال اكس شنو هي؟ راه هي ليكسبونونسيال ناقص اكس في اكسبونونسيال ناقص اكس، حيت واحد على اكسبونونسيال اكس هي ليكسبونونسيال ناقص اكس. اكسبونونسيال ناقص اكس في اكسبونونسيال ناقص اكس هي اكسبونونسيال ناقص جوج اكس. اذا هاد ليكسبونونسيال ناقص اكس على اكسبونونسيال اكس هي ليكسبونونسيال ناقص جوج اكس. ولتحت عاوتاني نعمل بالاكسبونونسيال اكس. هنا لتحت نعمل بالاكسبونونسيال اكس. اكسبونونسيال اكس عامل. هنا ملي عملت باكسبونونسيال اكس بقات واحد. هنا ملي نعمل باكسبونونسيال اكس يعني خصني نقسم عليها. ليكسبونونسيال ناقص اكس على اكسبونونسيال اكس هي اللي حسبناه، راه هو ليكسبونونسيال ناقص جوج اكس. بالنسبه لليميت من اكس فيغ بلوس لانفيني ديال ليكسبونونسيال ناقص جوج اكس، ليكسبونونسيال هاد ناقص جوج اكس بلوس لانفيني فين كتمشي؟ ناقص جوج اكس بلوس لانفيني كتمشي لموال لانفيني. ليكسبونونسيال موال لانفيني هي زيرو. هنا ليكسبونونسيال اكس مع اكسبونونسيال اكس مشات، حيت هادي راه ستريكتومون بوزيتيف، ما يمكنش تساوي زيرو، يعني ممكن نختزلها من الفوق من البسط والمقام، حيت الا كان زيرو ما يمكننيش نختزلو من البسط والمقام. اصلا ما يمكنش يكون زيرو مضروب في شي حاجه في المقام، يعني هذا المقام كيساوي زيرو. ما علينا. اذا هادي مشات للزيرو ملي كيمشي اكس بلس لانفيني، هادي مشات للزيرو ملي كيمشي اكس بلس لانفيني، هادي تختزلات مع هادي. شنو بقى ليا؟ الفوق بقى واحد والتحت بقات واحد. اذا الليميت في بلس لانفيني شحال هي؟ راه هي واحد. اجي نحسبو دابا الليميت في موال لانفيني. الليميت من اكس فيغ موال لانفيني ديال تي اش دو اكس اش كيساوي ليا؟ غادي نجيو نحسبو هنا الليميت من اكس فيغ موال لانفيني. بالنسبه لليميت في موال لانفيني نجيو نعملو بالاكسبونونسيال ناقص اكس، حيت ليكسبونونسيال ناقص اكس في موال لانفيني راه هي بلس لانفيني، وعطاني بلس لانفيني الفوق على بلس لانفيني لتحت غدير لي مشكل. حنا نعملو بها ها هي ليكسبونونسيال ناقص اكس، وحتى لتحت غنعمل بالاكسبونونسيال ناقص اكس. هنا الفوق من عملت بالاكسبونونسيال ناقص اكس، لاحظ هنا عندي ليكسبونونسيال ناقص اكس فاش مضروبه في موال زيرو.
وهنا ليكسبونسيال د اكس من عملت بالاكسبونسيال ناقص اكس خصني نقسم عليها، يعني ليكسبونسيال اكس على اكسبونسيال ناقص اكس. شحال كتساوي لي هذا؟ اكسبونسيال ديال اكس على الطلاق، يعني اكسبونسيال اكس في اكسبونسيال اكس، حيت واحد على اكسبونسيال ناقص اكس هي اكسبونسيال اكس. اكسبونسيال اكس في اكسبونسيال اكس هي اكسبونسيال ديال جوج اكس. اذا هنا عندي اكسبونسيال ديال جوج اكس، حيت الاكسبونسيال ديال اكس على اكسبونسيال ناقص اكس اللي عملت بها هي الاكسبونسيال جوج اكس. وبالنسبه لهنا لتحت في المقام، شنو عندي البلان في المقام حتى هي غادي نعمل. بالنسبه لهنايا الاكسبونسيال اكس على اكسبونسيال ناقص اكس راه هي اكسبونسيال جوج اكس يلاه حسبناها، وهنا راه عملت باكسبونسيال ناقص اكس بقات واحد صافي. هنا اكسبونسيال ناقص اكس تريكتومون بوزيتيف ممكن تختزل من الفوق ومن التحت. هنا الليميت من اكس فيغ موال لانفيني ديال الاكسبونسيال جوج اكس شحال هي؟ زيرو صافي، حيت جوج اكس في موال لانفيني راه هي موال لانفيني، اكسبونسيال موال لانفيني زيرو زيرو. اذا الفوق شحال بقات؟ موان زان، وتحت شحال بقات؟ موان زان على راه هي موان زان. اذا بالنسبه لليميت من اكس فيغ موال لانفيني ديال تي اش دو اكس راه هي موان زان. صافي مزيان. اذا هنا غادي تعطيني موان زان. دابا نحسبو تي اش ديال زيرو. ممكن نحسبو تي اش ديال زيرو. شحال هي تي اش ديال زيرو؟ ممكن غير من هنا، حيت انا كنعرف الاس اش ديال زيرو هي زيرو، وكنعرف السي اش ديال زيرو هي واحد. اذا هي الاس اش ديال زيرو على السي اش ديال زيرو، يعني هي زيرو على واحد، حيت السي اش زيرو هي واحد والاس اش زيرو هي زيرو. اذا هذه شحال؟ هي زيرو، حيت زيرو على واحد راه هي زيرو. اذا هي زيرو. ممكن نبينها من هنا، عوض ليكسبونسيال زيرو ناقص ليكسبونسيال ديال زيرو، واحد ناقص واحد زيرو، لتحت الاكسبونسيال زيرو زائد الاكسبونسيال زيرو هي جوج، حيت واحد زائد واحد جوج، زيرو على جوج راه هي زيرو. اذا تي اش زيرو راه هي زيرو. دابا اجي نشوفو هاد تي اش واش هي فونكسيون امبير ولا بير. كندير نبين انه واش امبير ولا بير، كيلكو سوا اكس كينتمي للدومين دو ديفينيسيون ديالها اللي هو ار. تي اش ديال ناقص اكس اش كيساوي ليا؟ هنا الاس اش ديال ناقص اكس على سي اش ديال ناقص اكس. بالنسبه للسي اش شنو قلنا؟ واحد فونكسيون بير، يعني سي اش ناقص اكس راه هي سي اش دو اكس. وبالنسبه للاس اش شنو قلنا؟ واحد الفونكسيون امبير، يعني اس اش ديال ناقص اكس راه هي ناقص اس اش دو اكس. لاحظ معايا بلي عندك الاس اش دو اكس على سي اش دو اكس، شنو هي هذه؟ هذه راه هي تي اش دو اكس. اذا بالنسبه لتي اش ديال ناقص اكس كتساوي ليا ناقص تي اش دو اكس. اذا عندي اف ناقص اكس كتساوي ناقص اف دو اكس. اذا هاد الفونكسيون هادي مالها؟ راه فونكسيون امبير. اذا بالنسبه لهاد الفونكسيون اللي هي تي اش دو اكس راها امبير. ممكن نبينها انطلاقا من هنا نعوض بناقص اكس، ولكن الاسهل بما اني كنعرف ان هادي امبير وهادي بير غادي نجي ونحط صافي غتجيني ساهله. اذا دابا نحسبوا المشتقه صافي. من بعد ما حسبنا الليميت وهادشي هذا يمكن لك تحفظو ولا ما كتحفظش هادشي اصلا، شاتك ما تحفظ فيه. دابا نشوفوا المشتقه. هادشي اصلا راه ما كيتحفظ، راه ما حط حدايا لا ورقه لا والو، غنخرجوا كلشي من عقالنا ومن هاد العلاقات اللي عندنا هنا. ومن هاد العلاقات ما تحفظهمش هما، ممكن تعقل على السياق ديال اولار. شنو قال لك اولار؟ الاكسبونسيال ايتا الى اخره، داكشي اللي بينت في الاول. دابا اجي نحسبوا المشتقه. كيلكو سوا اكس ابارتون دومين ديفينيسيون ديال تي اش اللي هو ار، يعني طونجون هيبربوليك. نحسبوا تي اش بريم دو اكس. تي اش بريم دو اكس كيساوي ليا؟ لاحظ معايا الا بغيت نحسبوا غير انطلاقا من هنا صافي بلاش ما نستعملوا الاكسبونسيال، هو الاس اش دو اكس على السي اش دو اكس بريم. اذا تي اش بريم دو اكس اش كيساوي ليا؟ يعني هو الشقاق ديال الفونكسيون اللي الفوق، الشقاق ديال الاس اش دو اكس راه هو السي اش دو اكس مضروب في الفونكسيون اللي لتحت اللي هي السي اش دو اكس، يعني هنا او كاري ناقص شنو؟ الفونكسيون اللي لتحت بريم، الشقاق ديال السي اش دو اكس راه هو الاس اش دو اكس مضروب في الفونكسيون اللي الفوق اللي هي الاس اش دو اكس، يعني هنا او كاري. هادشي مقسوم على اش؟ على الفونكسيون اللي لتحت او كاري اللي هي سي اش دو اكس او كاري. صافي غير مشتقه ديال واحد الفونكسيون على فونكسيون اخرى. اذا بالنسبه لهنا لاحظ معايا سي اش او كاري دو اكس على سي اش او كاري دو اكس هي واحد، يعني تي اش بريم دو اكس كتساوي سي اش او كاري دو اكس على سي اش او كاري دو اكس هي واحد ناقص اس اش او كاري دو اكس على سي اش او كاري دو اكس، يعني هي الاس اش دو اكس على سي اش دو اكس الكل او كاري. بالنسبه لاس اش دو اكس على سي اش دو اكس شنو هي؟ هي تي اش دو اكس. اذا بالنسبه لتي اش بريم دو اكس ما هي الا واحد ناقص تي اش دو اكس او كاري. هذه
العلاقه الاولى اللي ممكن نحطو، انا نحطها لكم هنايا باش نمشي نديمونطري العلاقه الثانيه. شنو عندي هنايا؟ فين وصلنا لان تي اش بريم دو اكس راه ما هي الا واحد ناقص تي اش دو اكس او كار. دابا غادي نمسح هادشي وغنرجع غير فين وصلت هنا. فين وصلت لان تي اش بريم دو اكس هي سي اش او كاري دو اكس ناقص الاس اش او كاري دو اكس. ممكن نحسب هاد سي اش او كاري دو اكس ناقص الاس اش او كاري دو اكس، صافي ممكن نحسبوها. عندي ليكسبرسيون ديال سي اش وعندي ليكسبرسيون ديال الاس اش، اجي نحسبوها هنايا. يعني سي اش او كاري دو اكس، شنو هي سي اش او كاري دو اكس؟ ها سي اش دو اكس هي ليكسبونونسيال دو اكس زائد ليكسبونونسيال ناقص اكس على جوج الكل او كاري. يعني سي اش او كاري دو اكس اش كتساوي ليا؟ هي هنا عندي جوج او كاري لتحت هي 1/4 مضروبه في اش اكسبونونسيال اكس زائد اكسبونونسيال ناقص اكس او كاري متطابقه هامه. هي الاكسبونونسيال اكس او كاري اللي هي الاكسبونونسيال جوج اكس زائد شنو؟ جوج في هادي يعني ليكسبونونسيال اكس في ليكسبونونسيال ناقص اكس زائد شنو؟ ليكسبونونسيال ناقص اكس او كاري اللي هي ليكسبونونسيال ناقص جوج اكس. صافي. بالنسبه لهاد ليكسبونونسيال اكس في ليكسبونونسيال ناقص اكس راه هي ليكسبونونسيال زيرو، يعني هي واحد. ممكن نحيدها غتبقى هنا جوج. صافي. اذا هادي بالنسبه لسي اش او كاري دو اكس. اجي نشوفو الاس اش دابا او كاري دو اكس. الاس اش او كاري دو اكس اش كتساوي ليا؟ يعني هي ليكسبونونسيال اكس ناقص ليكسبونونسيال ناقص اكس على جوج كل او كاري. اش كتساوي ليا؟ ليكسبونونسيال دو يعني واحده بدا جوج او كاري كاينه في المقام هي 1/4 حيت جوج او كاري 4. ليكسبونونسيال اكس او كاري يعني هنا يعني عندك ا ناقص ب كل او كاري متطابقه هامه. يعني ليكسبونونسيال اكس او كاري اللي هي ليكسبونونسيال جوج اكس ناقص جوج شنو؟ اكسبونونسيال اكس اكسبونونسيال ناقص اكس اللي هي واحد، وهنا زائد هاد ليكسبونونسيال ناقص اكس مالو او كاري اللي هي ليكسبونونسيال ديال ناقص جوج اكس. اذا دابا شنو عندنا حنا؟ عندنا اس اش او كاري دو اكس وعندنا سي اش او كاري دو اكس. اجي ندير لهم هاد الطرح هذا. بالنسبه لهنا ما كنظنش اننا بقينا محتاجين لهاد لي فونكسيون هنا، يعني ممكن نمسحو. نجيو مثلا فين ممكن نخرجو، مثلا نحيدو هادي. عفوا هنا 1/4 هنا ليكسبونونسيال ديال جوج اكس هنا 1/4. اذا اجي نديرو هاد البلان هذا السي اش او كاري دو اكس ناقص الاس اش او كاري دو اكس هو سي اش او كاري دو اكس ناقص الاس اش او كاري دو اكس. لاحظ معايا بلي كيما هنا هادي راه بين قوسين على الاشتقاق اللي لقينا قبيله. هنا السي اش او كاري دو اكس راه معمل ب 1/4 وتا هنا معمل ب 1/4. ها هي 1/4 نخرجها ياك. هنا شكون اللي عندي ما حداهاش ناقص؟ عندي السي اش او كاري دو اكس. نحط داكشي اللي داخل هنا يعني تولي ليا ليكسبونونسيال جوج اكس زائد هاد جوج وهنا زائد ليكسبونونسيال ناقص جوج اكس وهنا عندي ناقص الاس اش او كاري دو اكس. ها اس اش او كاري دو اكس عملت 1/4 داكشي اللي داخل كامل ضربو في ناقص واحد، يعني هنا ناقص ليكسبونونسيال ديال جوج اكس وهنا ناقص واحد في ناقص جوج هي زائد جوج وهنا ناقص اش ليكسبونونسيال ديال ناقص جوج اكس. غير باش نشوفو هادشي شحال يعطينا وغنزيد نديمونطري يعني مره ثانيه وبطريقه ثانيه اللي عطيتها لكم انا في الحصه السابقه على ان هذه راه هي كونستون وكتساوي واحد العدد. اذا لاحظ معايا بلي عندك هنا اكسبونونسيال جوج اكس ناقص ليكسبونونسيال جوج اكس زيرو، عندك ليكسبونونسيال ناقص جوج اكس ناقص ليكسبونونسيال ناقص جوج اكس زيرو، عندك جوج زائد جوج شحال هي؟ 4. اذا هذه هي 4 على ياش؟ على 4 اللي هي شحال؟ اللي هي واحد. اذا شنو ديمونطرينا حنا دابا؟ ديمونطرينا ان السي اش السي اش او كاري دو اكس ناقص الاس اش او كاري دو اكس شحال كيساوي؟ واحد. هذه بطريقه تحليليه يعني حطينا كل وحده وخرجناها صافي. حطينا كل وحده رفعنا او كاري كل وحده نقصناهم من بعضياتهم عطاتنا واحد. اجي نشوفوا طريقه ثانيه كيفاش نمونطري على
هاد البلان هذا. والطريقه عطيتها لكم من قبل مي فرهمنا على ان الكوسينوس او كاري دو اكس زائد سين او كاري دو اكس كيساوي واحد. اذا هنا اجي نشدو هادي ونديرو لها الاشتقاق، هاد اللي بينها كتساوي واحد يعني هي كونستون، يعني خصني من ندير لها الاشتقاق نلقاه زيرو. اجي نديرو لها الاشتقاق، هنا سي اش او كاري دو اكس ناقص اس اش او كاري دو اكس بخيم اش كتساوي؟ كنعرف بلي اف على بويسونس ان بخيم راه هي ان في اف بخيم في اف على بويسونس ان موان زان، يعني بالنسبه لاس بالنسبه لسي اش او كاري دو اكس هانتي ان كتهبط يعني جوج، فاش في اف بخيم يعني في سي اش دو اكس بخيم شنو هي الاس اش دو اكس، فاش في داك الفونكسيون اللي هي سي اش دو اكس اس 2 ناقص واحد اللي هي سي اش دو اكس. نجي هادي عاوتاني عندي ناقص واحد ها هي، هنا جوج كتهبط، فاش في هاد سي اش دو اكس بريم شنو هي سي اش دو اكس بريم؟ هي عفوا شنو هي الاس اش دو اكس بريم؟ راه هي سي اش دو اكس مضروبه في اش على بويسونس ان موان زا، يعني الاس اش دو اكس اس 2 ناقص واحد اللي هي الاس اش دو اكس. ايوا هنا على الملاحظه ديالك حيدو هادي، لاحظ معايا بلي عندك جوج الاس اش دو اكس سي اش دو اكس ناقص جوج الاس اش دو اكس سي اش دو اكس، يعني بالنسبه لهادي مع هادي مشات زيرو. اذا شنو بقات ليا؟ بقات لي هادي كتساوي زيرو، غنمسحها على حساب المساح صافي، يعني نستافدو من المساح هادي كتساوي زيرو. بما ان الاشتقاق د هادي زيرو، شنو هي الحاجه اللي الاشتقاق ديالها زيرو؟ هي الكونستون. اذا هادشي اللي داخل كونستون، يعني سي اش او كاري دو اكس موال اس اش او كاري دو اكس مالا راهي كتساوي لينا كونستون. الا بغينا داك الكونستون نعوض اكس باش ما بغيت انا نعوض اكس بشي قيم ساهلين كنعرفهم حنا من شفنا يعني جدول التغيرات وداك الشيء عوضنا بزيرو، حتى هنا نعوض بزيرو. ها هي سي اش او كاري ديال زيرو موال اس اش او كاري ديال زيرو كتساوي الكونستون. باش نجبد الكونستون بالنسبه لسي اش زيرو هي واحد، واحد او كاري هو واحد. بالنسبه للاس اش ديال زيرو هي زيرو، زيرو او كاري هو زيرو، واحد ناقص زيرو هو زيرو، اش كتساوي؟ الكونستون. اذا الكونستون هي واحد، اذا هنايا الكونستون راه هي واحد. احنا برهناها بطريقه التاليه صافي مزيان. اذا دابا هاد اللي كاين هنا في البسط شنو هو؟ راه هو واحد. يعني هادشي الشقاق ديال تي اش دو اكس شنو هو؟ راه ما هو الا واحد على سي اش او كاري دو اكس، واللي هو نفسه واحد ناقص تي اش او كاري دو اكس. غنزيدكم واحد العلاقه هنايا صافي، غنزيدكم واحد العلاقه ديال سي اش ديال جوج اكس غتحتاجوها في لانتيغرال، يعني نديرو لانتيغرال غنبقى نحتاجو هاد العلاقه ديال الا بغيتي لانتيغرال ديال ديال سي اش او كاري ولا الاس اش او كاري. العلاقه الاولى هي هادي، العلاقه الثانيه هي سي اش ديال جوج اكس ما هي الا سي اش او كاري دو اكس بلس اس اش او كاري دو اكس. قايده عندك هادي غتحتاجها في لانتيغرال صافي، يعني تجي تحسب شي لانتيغرال فيه سي اش او كاري ولا الاس اش او كاري ولا دير شي شونجمون دو فاريابل ولا شي لعبه، المهم غتحتاج هادي وغتحتاج هادي عقل عليهم بجوج. كما كتحتاج البلان ديال سينوس او كاري زائد كوس او كاري كتساوي لنا واحد، والبلان ديال ان الكوسينوس جوج اكس راه هي الكوسينوس او كاري دو اكس موان سينوس او كاري دو اكس صافي. اذا دابا لقينا الاشتقاق ديال تي اش صافي هو واحد على سي اش او كاري دو اكس. اذا هنايا هنا ممكن يعني بالنسبه ليلا في زيرو هي زيرو، هي هابطه من واحد ياك. باش نديرو جدول التغيرات دابا لاحظ معايا بلي هاد واحد على سي اش او كاري دو اكس راه دائما غتكون موجبه ياك، دائما غتكون موجبه. حنا نديروها على لانتيرفال بما انها فرديه غنديروها على لانتيرفال 0 بلس لانفيني، هي تزايديه في لانتيرفال 0 بلس لانفيني حيت هذه اكبر قطعه من الصفر، حيت واحد على سي اش او كاري دو اكس راه اكبر قطعه من الصفر يعني ستريكتومون كرواسون. اذا نجي نديرو جدول التغيرات هنا الانترفال 0 بلس لانفيني هي امبير، يعني راه متماثله بالنسبه للاصل المعلم وهي عندها بلي تي اش 0 راه هي 0. اذا بالنسبه لجدول التغيرات نديرو هنا مثلا ها هي هنا عندي اكس، هنا عندي تي اش بريم دو اكس، هنا عندي تي اش دو اكس، هنا 0 هنا بلس لانفيني.
قلنا بلي واحد على كوسينوس واحد على سي اش او كاري ديال اكس راه موجبه، حيت اصلا سي اش دو اكس راه اكبر من او يساوي واحد، يعني هادي راه تزايديه على الانترفال 0 بلس لانفيني. الليميت ديالها في بلس لانفيني شحال لقينا؟ واحد، وفي موال لانفيني ناقص واحد، وبالنسبه للسي اش زيرو راه هي زيرو، اذا طالعه من زيرو حتى لواحد، اذا عندها واحد المقارب اللي هو واحد. اذا اجي نرسمو هنا، قلنا بلي هي متماثله بالنسبه لاصل المعلم، ما تنساش هذا البلان. هنا عندك ايكغيك، هنا عندك اكس، صافي مزيان. هنا قلنا بلي الليميت ديالها في بلس لانفيني واحد، يعني عندها واحد المقارب عمودي ولا افقي ولا عمودي، يمكن افقي، انا تعرف، المهم ما نديوش عليا. المهم عندها مقارب في ايكغيك كيساوي واحد، هنا واحد مثلا، هاهو هذا مقارب في ايكغيك كيساوي واحد. اذا هي طالعه من زيرو حتى لاش، يعني ملي كتقول اكس بلس لانفيني كتقرب هي لواحد، يعني هي غير كتقرب لواحد، هانت هي راه غير كتقرب لواحد، يعني هذا مقارب عندها اللي هو واحد، يعني هي ماشيه وهي كتقرب لواحد. قلنا بلي التمثيل الهندسي ديالها، يعني بما انها امبير، التمثيل الهندسي ديالها بالنسبه للمجال موال لانفيني زيرو، راه يكون متماثل مع التمثيل الهندسي ديالها في المجال زيرو بلس لانفيني بالنسبه لاصل المعلم. يعني هنا غتكون هابطه وكتقول اش ناقص واحد، حيت اصلا الليميت ديالها في موال لانفيني هي ناقص واحد. اذا هنا خصني ندير ناقص واحد، ها هو مثلا ناقص واحد، رسمو هنا، ها هي التمثيل الهندسي ديالها هنا في المجال موال لانفيني زيرو، راه هو هذا، يعني نديرها بحال هكا، طالعه من ناقص واحد، يعني من موال لانفيني طالعه من ناقص واحد، طالعه كتمشي لواحد، صافي. اذا هذا هو التمثيل ديالاش ديال تي اش دو اكس. هنا اللي خصك تعرف بالنسبه لتي اش باش ملي نبغيو الفونكسيون ريسيبروك، ان تي اش دو اكس من معرفه تي اش دو اكس. لاحظ معايا، ها انت اكس كتنتمي لار، بالنسبه لتي اش دو اكس فين كاينه في المجال ناقص واحد واحد، لاحظ معايا كاينه غير في المجال ناقص واحد واحد، يعني هي في موال لانفيني هي ناقص واحد، في بلس لانفيني هي واحد. اذا بالنسبه لها تي اش بلاش ما نديرو اكس، تي اش راه معرفه من ار في فيغ لانترفال شنو ناقص واحد، واش داخل ولا لا؟ واش كتعوض انت بشي حاجه كتعطيك ناقص واحد؟ لا، الليميت في موال لانفيني، اذا هنا ناقص واحد خارج حتى الموال حتى ناقص واحد، وهنا الليميت ديالها في بلس لانفيني هي واحد، واحد حتى هو خارج حيت انت كتحسب الليميت، يعني راه خارج ماشي كدير الصوره، ماشي الصوره شي حاجه كتعطيك ناقص واحد ولا الصوره شي حاجه كتعطيك واحد، الليميت. اذا بالنسبه لتي اش دو اكس معرف في الانترفال من ار فيغ موان 1، وراه هي لاحظ معايا بلي هي راه ستريكتومون كرواسون، حيت واحد على سي اش او كاري دو اكس راه يعني راه اكبر قطعا من زيرو، يعني هي راه ستريكتومون كرواسون على ار. الوحيده اللي كانت يعني ماشي ستريكتومون كرواسون شنو هي سي اش، سي اش اللي لقيناها في الانترفال موال لانفيني زيرو، لقينا بلي هي حيت الاشتقاق ديالها هو الاس اش، يعني في الانترفال موال لانفيني زيرو راه ستريكتومون دي كرواسون، وفي الانترفال زيرو بلس لانفيني راه هي ستريكتومون كرواسون، والصوره ديالها في زيرو راه هي واحد، صافي. نتمنى يكون هذا الكورس سهل، صافي بحال هكا سهل. نشوفكم في حصه مقبله غادي ندخلوا لي فونكسيون ريسيبروك ولا الدوال العكسيه لانفيرس، صافي الدوال العكسيه ديال هاد الدالات الثلاثه، وتا هما نشرحهم بطريقه بسيطه. نالي حصه مقبله ان شاء الله.